يعني قد ايه مفكرة حالك رح تقولي انك مع مجد؟ امك اذا عرفت بدها تذبحك وانا رح اكون كثير مبسوطة. حبيبتي معلي ما بيطلع بايدها شيء. اصلا من هلا لوقتها بيكون اللي ضرب ضرب واللي هرب هرب. انت بتعرفي اذا عرفت وخبرت بيك شو بيصير؟ بيك ما في مزح معه. معلش حبيبتي بيك اتركيه علي، وحده بوحده. شو يعني؟ يعني بيفتح تمه بفتح تمي، وبعتقد وقتها مصيبة اكبر بكثير من مصيبتي. ما اقواكي. شو لكان حبيبتي؟ انت حركي لحالك بقى. شو لوين عند عبكرة؟ يا علينا، انت رح تتركيني اعرف ظبط لكم وضعكم انت والبابا؟ خلص ما بروح بشوفه لمجد، ها هو هي قاعدة. لا لا حبيبتي قومي روحي شوفيه، الله معك، موفقة. يلا bye bye. بس انت بتعرفي انه نور بيحبك كثير.